السلام الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم غادي نمشيو واحد الخدمة ديال البني. اول مرة نمشي مع الدراري الصراحة، حيت كنبريكولو عند الحلاق وكذا وهادي. اليوم جربت نمشي نخدم، ما دانيش النعاس، قلت نبقى سهران سهران نمشي نخدم مع الدراري واحد من 9 الصباح تقريبا حتى ل5. المهم دابا يلاه فقنا وباقي بلا نعاس. انا نوريكم الخدمة كي دايرة وهادي باش تاخذوا فكرة. هما الدراري غاديين تا هما، الدراري غاديين ها مساجين دايرين بحال الحراقه. روسيا ما روسيا ما تلعب. دابا الخوت حنايا غادي نشدو الطوبيس. هذا هو البلاكه ديال الطوبيس. المهم الخوت دابا حنا معطلين، غادي نمشيو نتقداو وما نقصيو باش نمشيو ونبداو ان شاء الله الخدمة. نشوفوا الخدمة كي دايرة. راهما الدراري جايين بحال الراقه. المهم الخوت ها هما اللعيبات اللي غنتقداو باش نمشيو نقصيوهم. المهم حنا دابا غادي نتبعو بيس. المهم اخوتي احنا وصلنا دابا المقر ديال العمل. هما اصحاب البني كاين هز الثقل، عرفتي مع باقي بلا ناس مشكلة. خالد هاي تحية من العيون. عبد الرزاق. المهم اخوتي دابا حنا في المقر ديال العمل، ونشوفوا هاد الخدمة هادي كي غتكون. ها هما معنا خوت. الناس واقفة على شغلها يا خويا. واقفين على شغلها. عبد الرزاق. امين. عبد الرزاق فقيه بن صالح. تحية كرواسه الناس الخاصة. شي واحد في الباب. تحلس. حنا خوتي في مقر العمل، العاقل داخل. انا بغيت نجي. خوت راه تيبقى يقيد فيكم هذا. المهم راه غنهزو داك الكاميو راه هو نطلعو هنا. مولا غادي نردو. هو المصور. مولا غادي نردو. المهم الخوت دابا حنا راه طالعين كنهزو داك السيد وكذا. كنمشيو لتحت. المهم الخوت حنا دابا راه خدامين كنهزو التواشا هادو. كيهزو كامل. ها؟ كيهزو كامل. لا صافي. وزا وحده محمد، وزا خويا وحده. ها انتم الخوت، ها هو هز الزبل. هذا هو الزبل ديالنا، كنهزو بحال التويشيات هادو وكنمشيو كنلوحوهم. هادي هي الزبالة. المهم شوفنا ال patron يقول كتصوروا vlog وخدامين و عبد الرزاق. اجي le patron شوفنا كنشطحو غادي يجري علينا. شو كيشطب؟ شو كيدخل؟ واش دابا خويا الخدمة هذه واش غيتخلص عليها في 1300 1700 700 هي شحال؟ 170 درهم مغربية. 3400 دريال. Nice to meet you. والله ما عرفت شنو كيبنيو هنا، ولكن راه المهم راه خدامين. ها انتم اخوتي. شحال من ساعة؟ شي 8. المهم بدينا مع ديك 9:30 تقريبا بحال هكاك حتى ل5. 170 درهم حلالا طيبة مع السريوين المقطع. قطع. ها انتم اخوتي مكان العمل. عبد الرزاق. كاين عشيري، كاين خدام بنيتو. عمرك شي واحد كيصور vlog خدام؟ شميشه اليوم يا عشيري. واو واو واو. مغاربة الله يتانا غادي نضرب. احنا خدامين كنشيشو. 170 درهم النهار، شكون عطاها لك؟ كتهز كراطن خاويين كتلوحهم في الزبل، هازين كارطونه بكارطونه صاحبي، بحال قدادي هاي، قدادي كنهزوها كنرميو، دابا راه كتسنانا نرميو. راني واخا ما عندناش اللغة وداك الشيء، المهم راه خدامين مسافرين. تحية الرجال فقيه بن صالح، تحية لولاد فقيه بن صالح وولاد دار ولد زيدون، تحية لولاد الرجال سلا. العز. بعد ما سالينا الشغل احنا تكرفصنا شوية. المهم هي بلاصة في خدامين تصط تصط. المهم احنا غادي نطلعو نقصيو. خدام خدام مارس. نمشيو نطلعو دابا نقصيو الخوت. وحنا عاوتاني من بعد ما قصينا ما تقسم الله، حنا غادي نرجعو نخدمو. هما الدراري غاديين، ها هو monsieur le patron. والو لا نعاس لا والو، سهرانين جوين خدامين. تعال والله حرام، شوف انا خدام في نيجا خوتي، وهذاك اللي جيت تخبى منه يا le patron. patron صافي كون ناري لبدوز غير بالليل. dédicace. نحطها والله انت حمقني هاد خونا هذا. داباي داباي وترى خرينا. المهم الخوت ترى كون ما كليتش واحد الكينه تبقى مفيقاني. كون نعست اليوم هنايا. انتم انا خدام. الى هنا تنتهي حلقتنا، الى اللقاء. عبد الرزاق شنو كنتسناو دابا؟ كنتسناو دابا le patron. كنتسناو الفلوس. ها هو كزاوي. شو تحسين ضرب لي مخزه. ناضي ناضي. طاش طاش وما طاش طاش. يعنيش وينك يا يعنيش؟ ها؟ إلى هنا تنتهي حلقتنا يا إخوان. احنا سالينا الخدمة ديالنا، كانت تجربة زوينة، واخا هكاك ما عجبتنيش، ما كتمزكنيش داكشي. تخلصنا في هاد النهار هذا، غنقولوا لهم تهلاو ما تبقاوش تشوفونا. المهم ما تنساوش ديروا لنا شي like، شي commentaire، ودعيو معنا ان شاء الله. تهلاو.